السلام عليكم متتبعين، كي دايرين اموركم مزيانه؟ الحمد لله. قصة اليوم على فاطمة الزهراء المكناسيه اللي لقاوها مقتوله ومحروقه في كزنايه. شنو قصة هاد البنت وعلاش صفاوها ليها وشوهوا الجثة ديالها بهذيك الطريقة هذيك؟ نهار 21 ماي 2024 جاوت اخبارية للجدارميه باللي راه كاينه واحد الجثة محروقة في منطقة كزنايه في طنجه. مشاو الجدارميه وطوقوا ديك البلاصة، سدوها باش يحافظوا على الادلة اللي كاينه تما، ربما تكون هذيك البلاصة هي مسرح الجريمة، تما فين تقتلات ديك الجثة وتما فين تحرقات هذيك الجثة اللي لقاوها. ما عرفوها ديال المراة ولا ديال راجل، ملامح ما كاينينش. هادشي كيبين باللي هذا اللي دار هاد الحالة في هاد الجثة كيعرفها مزيان وحاقد عليها وانتقم منها بهاد الطريقة هذه. الاثر ديالها ما بغاش يبقى. داوها الطب الشرعي اللي قال لهم باللي هذيك الجثة ديال امراة، ولكن هذيك المراة ما عرفوش الهوية ديالها شكون هي، لان ما عندهاش البصمات، لان السيدة محروقة. وباش يتوصلوا الهوية ديالها اذا خاصهم ياخذوا عينه منها ويطابقوها مع الناس اللي دايرين بلاغ بالاختفاء ديال وحده من العائلة ديالهم. نرجعوا لمنطقه كزنايه فين تلقات الجثة ديال هاد المراة. الجدرميه فرغوا الكاميرات اللي كاينين في ديك المنطقة ولقاو باللي كاينه واحد الطوموبيل اللون ديالها ازرق من نوع ميني كوبر او ميني ليفان. هاد الطوموبيله هادي الى لقاوها تقدر هي اللي توصلهم المشتبه في هاد الجريمة هادي. وفعلا تلقات هاد الطوموبيله هادي الميني كوبر الزرقاء في منطقة دراوه. هاد الطوموبيله هادي خدعوها الخبرة العلمية والتقنية ولقاو فيها الدم اللي لقاو في الطوموبيل مطابق مع الجثة المتفحمه. من خلال الرقم ديال هذيك الطوموبيل عرفوا الجدرميه بان هذيك الطوموبيله مسجله في اسم واحد المراة ساكنة في مكناس. اذا المراة ساكنة في مكناس، الطوموبيله اشنو كدير في طنجه؟ قالت ليهم هذيك المراة باللي الطوموبيله ديالي انا، ولكن بنتي هي اللي سوقها، بنتي خدامه وعايشة في طنجه. جاو عندها باش ياخذوا منها العينة من الدم ديالها واللعاب او الريق ديالها باش يقارنوه ويطابقوه مع هذيك الجثة اللي لقاو في كزنايه. ولكن صدمتهم هذه المراة، قالت لهم انا راه ماشي الام البيولوجية ديال بنتي فاطمة الزهراء، انا غير مربياها. المهم هاد المراة هادي مشات لطنجه وتعرفات على هذيك الجثة المحروقه وقالت لهم بلي هاد البنت هادي هي بنتي فاطمة الزهراء. شكون هي هاد فاطمة الزهراء؟ هاد فاطمة الزهراء تخلات عليها الام ديالها ملي ولداتها، وتكفلت هاد المراة وراجلها ورباوها وقراوها، ولكن ما كملاتش القراية ديالها، دارت ديبلوم ديال la coiffe الحلاقة وخدمات في هاد المجال هذا. ملي مات باها قالت لامها انا غنمشي لطنجه نخدم، وفعلا مشات لطنجه وخدمات في واحد الصالون ديال الحلاقة وكرات. من بعد خدمات في واحد القهوة الشيشة، ولات هي المسيرة، هي اللي مكلفة بديك القهوة، وبدات كتخلص مزيان وشرات طوموبيل وكرات في واحد الحي زوين. فاطمة الزهراء فايت ليها كانت مزوجه بواحد الراجل وتفارقات معاه بهدوء، حتى شي حد ما عرفش علاش فاطمة الزهراء طلقات من هذا الراجل هذا اللي كانت مزوجه به، وكلشي تيقول باللي علاقتهم كانت زوين. رجعوا عند الجدارميه والطوموبيل اللي لقاو فيها الدم ولقاو فيها التليفون، وقدروا انهم يوصلوا واحد المشتبه به اللي جابوه جدارميه لعندهم وداروا له استنطاق. قال لهم باللي انا عندي حتى شي علاقة معها من غير اننا اصدقاء. قال لهم انا كنت كنركب معاها في الطوموبيل وشحال من مرة عطاتني الطوموبيل وسقتها، انا ما عندي حتى شي علاقة بهذا الشيء اللي وقع فاطمة الزهراء. من خلال الكلام ديالو، من خلال التليفون ديال الضحية، لقاو باللي فاطمة الزهراء عندها علاقة مع واحد المغني مشهور في طنجه تيغني في الكباريات. جابوا هذا المغني وبداو تيسولوا العلاقة بينك وبين فاطمة الزهراء. قال لهم انا عندي علاقة معها، وفي نفس الوقت قال لهم راها عندها علاقة مع واحد الراجل اسميتو حسن. عرفوا جدرميه فين ساكن هاد حسن، مشاو عنده للدار ديالو، الدار اللي كاينه في واحد العمارة في حي النجمة. يوم يدقوا ولكن حتى واحد ما حل لهم الباب. ملي فرغوا الكاميرا ديال العمارة لقاو باللي جزء ديال التسجيل ما كاينش، ممسوح. شدوا داك العساس، بقى عندهم يستجوبوه ويستنطقوه، ربما يكون عارف شي حاجة ومتستر عليها. نهار السبت 25 ماي 2024، 4 ايام مور الجريمه، مشى البوليس للشقه او الدار ديال حسن واقتحموها بطبيعة الحال بالاذن ديال النيابة العامه. ملي دخلوا ليها اصحاب مسرح الجريمه، داروا خبره علمية وتقنية في ديك الشقة ولقاو الدم في الشقه. اذا هذيك الشقة هي مسرح الجريمه. حسن استدرج فاطمة الزهراء، جات لعنده بالطوموبيله ديالها ميني كوبر وطلعات لعنده وصفاها ليها وشوه الجثة ديالها، قطعها ودارها في باليزه ودارها في الطوموبيله ديالها وداها وحطها في كزنايه وتما فين حرقها. ومن بعد دا الطوموبيل وحطها في حي دراوه. حسن باقي ما شدوش والجريمه ثابتة عليه، لان لقاو ادلة مادية في الشقة ديالو. الجدارميه داروا مذكره بحث وطنية على هاد حسن. الموت ديال فاطمة الزهراء بهذه الطريقة خلى الناس انهم يخرجوا بزاف اتهامات وبزاف ديال الهضره. كاين اللي تيقول باللي فاطمة الزهراء تقتلات نتيجة الغيره، لان حسن عرف باللي فاطمة الزهراء عندها علاقة مع داك المغني المشهور وما عجبوش الحال وصفاها ليها. كاين اللي تيقول باللي فاطمة الزهراء صيفطات شي فيديوهات مصوراهم هي وحسن في شي اوضاع مخله، صيفطاتهم لمرتو. ملي عرف حسن باللي مراته اللي كاتب ليها هو جميع الممتلكات ديالو، هزات الدراري ومشات لبرا وطالبه الطلاق. عرف بان فاطمة الزهراء غدراته ودمرت علاقته مع مرته ومع ولادو. داكشي علاش انتقم من فاطمة الزهراء بهذه الطريقة هذه. الله يرحم فاطمة الزهراء والله يغفر ليها والله يصبر الام ديالها. السلام عليكم.